بالريش. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، مشاهدي قنوات بي ان سبورتس، نرحب بكم من ملعب جيمارايش. هذا الملعب وملعب الدراجاو سيحتضنان نصف نهائي يوم البرتغال مع بولندا في اطار المجموعه الثالثه للمربع بجانب بولندا وسويسرا وانجلترا. مباراة الفاينل فور. المنتخب البرتغالي ضمن الترشح والصدارة، والفريق البولندي في المركز الأخير بنقطة وحيدة. ولكن مباراة اليوم الأنظار الألمانية تتجه لهذه المباراة، لأن مباراة معني فيها منتخب الناسيونال مانشافت. الفريق البولندي تعادل اليوم، ينضم ضمن الفرق التسعة اللي ستصنف في التصنيف الاول في قرعه اليورو، قرعه التصفيات. يعني المانيا اليوم تشجع البرتغال ابطال اليورو 2016. منتخب السيليساوي يستقبل النصر الكبيره من العيار الثقيل من جانب المنتخب السويسري اللي فاز على البلجيك اذربيجان عاصمتها باكو، سان بطرسبورغ مدينه القياصره، بيلباو الاسبانيه، روما المدينه الخالده الايطاليه، دبلن عاصمه جمهوريه ايرلندا، غلاسكو اوروبيه. ريناتو سانشيز، والكره تضرب الدفاع البولنديين. ويليام كارفاليو اقرب، يرجع كرة كارفاليو للبرتغالي، تلعب في اليسار عند رودريغيز ركنية للفريق. شكل منتخب قوي في مونديال 66 في الملاعب الانجليزية. مونديال اوسيبيو الاسمراني قادهم المدرب البرازيلي الشهير اوتو غلوريا، هو المدرب اللي استدعى لاعبين من اصول افريقيه حتى عام 84 لما تمكن فريق البرتغال. الكرة تلعب داخل منطقة الجزاء، تغطية بالدفاع، ترجع للنسور البولندية. كرة من جروتشيسكي، فرصة خطيرة، كنترول، تسديد، بيوتو بالأولى مرة ثانية. والعالم هذه هجمة سريعة للفريق البولندي، فرانكوفسكي محاولة خطيرة الدفاع. الكرة توبا، الكرة في اليمين لجواو كانسيلو، التغطية بالدفاع البولندي. الهجوم للبولنديين، كرة في العمق ولكن تغطية بالبيبي. بولندا اللاعب الراحل داينا ومانويل فرنانديز البرتغال. محاولة للفريق البولندي، بانيلو ريناتو سدد كرة تصطدم في هذه البطولة، في بطولة دوري الأمم الأوروبية. كرة عند الحارس تشيسني، ترجع لريناتو يسدد سانشيز، ركنية للجيس، يلعب كرة بشكل مقاوس والهدف برتغالي، واللمسة روعة أندريس سيلفا في طريقه ليصبح هداف كبير، في طريقه ليصبح واحد من ألمع الهدافين في تاريخ السيليساو على طريقة رونالدو. تلعب كرة داخل منطقة رأسية، والعارضة البرتغال، كرة بعدها بيتو في خطأ للفريق البرتغالي. رأسية كانت خطيرة من بريشينسكي، كرة ارتقى لبريشينسكي. شوف العادة مرة أخرى، أو كان جرعة ومونديال 86. كرة البولنديين، فرصة خطيرة، العودة وبيتو بيدناريك ينقل كرة بيدناريك، رودريغيز يرجع كرة بيبي، يرجعها لحارس المرمى بيتو يلعب كرة بيتو في مناطق البولند الشاب كان سمودة. البولندي بولندا فاز على البرازيل 1-0 في انا الشوط الاول في لقاء دوري الامم الاوروبيه، متقدما على حساب منتخب بولندا 1-0 هدف اندريس سيلفا. المنتخب البرتغالي ينير ملعب جيمارايش بفضل التفوق في الشوط الاول، التفوق على مستوى النتيجه والاداء. ينطلق الشوط الثاني، الفريق البرتغالي حقق المطلوب، نال مبتغاه في 45 دقيقة أولى. المدرب سانتوش اللي قال عانينا في مباراة أمام إيطاليا، ولكن تمكن من جواو كانسيلو، محاولة المرور، كرة تنتهي السنة عند حارس المرمى تشيزني.
كرة عند اللاعب فرانكوفسكي اللي ضربها هتلر سنة 39. كرة داخل المنطقة ترجع بالدفاع، ترجع كرة هل يكون على راس مجموعة الفريق البولندي مع فريق روما. كرة شواو يلعب كرة شواو، ترجع كرة من جديد من الدفاع، كرة من كين شورع، محاولة بولندية الاختراق والدفاع البرتغالي. انيلو الهجوم للبرتغال بينما هناك متابعة. كرة ترابينية الآن، محاولة خطيرة من ديل سيلفا. ريناتو سانشيز يلقى الكرة عند جيريرو، تلعب داخل المنطقة، تبعد كرة من الدفاع. شواو الثاني للبرتغال بالكعب، فرصة خطيرة. شواو الفنون والجنون في جيمارايش، كرة في اليمين عند شواو بريشنس على البرتغال أن تعتمد على نفسها دون التفكير في رونالدو، فيما محاولة لبولندا والكرة ومونديال 86. كرة البولنديين، فرصة خطيرة العودة بيدناريك يلقى الكرة بيدناريك، رودريغيز يرجع كرة بيبي يرجعها لحارس المرمى بيتو يلعب كرة بيتو في مناطق البولند الشاب كان سمودة. البولندي بولندا فاز على البرازيل 1-0 في انا الشوط الاول. فريق دوري الامم الاوروبيه متقدما على حساب منتخب بولندا 1-0 هدف اندريس سيلفا. المنتخب البرتغالي ينير ملعب جيمارايش بفضل التفوق في الشوط الاول، التفوق على مستوى النتيجه والاداء. ينطلق الشوط الثاني، الفريق البرتغالي حقق المطلوب، نال مبتغاه في 45 دقيقه اولى. المدرب سانتوش اللي قال عانينا في مباراة امام ايطاليا، ولكن تمكن من جواو كانسيلو. جواو محاولة المرور، كرة تنتهي السنة عند حارس المرمى تشيزني. كرة عند اللاعب فرانكوفسكي اللي ضربها هتلر سنة 39. كرة داخل المنطقة، ترجع بالدفاع، ترجع كرة هل يكون على راس مجموعة الفريق البولندي مع فريق روما. كرة شواو يلعب كرة شواو، ترجع كرة من جديد من الدفاع، كرة من كين شورع، محاولة بولندية الاختراق والدفاع البرتغالي. انيلو الهجوم للبرتغال بينما هناك متابعة. كرة ترابينية الآن، محاولة خطيرة من ديل سيلفا. ريناتو سانشيز يلقى الكرة عند جيريرو، تلعب داخل المنطقة، تبعد كرة من الدفاع. شواو الثاني للبرتغال بالكعب، فرصة خطيرة. شواو الفنون والجنون في جيمارايش، كرة في اليمين عند شواو بريشنس على البرتغال أن تعتمد على نفسها دون التفكير في رونالدو، فيما محاولة لبولندا والكرة بعيدة من جلوتشيسكي. كرة جلوتشيسكي كرة داخل المنطقة، محاولة للبولنديين والكرة خطيرة. كروشيتسكي وراسية، ولكن معاه دانيلو، ولكن جواو كانسيلو لكروس ممتاز، ولكن تكتب الدفاع. جواو ماريو مكان جيريرو. جواو ماريو زيلينسكي غايب في الشوط الاول. زيلينسكي يلعب كرة عرضية، ولكن دانيلو ممتاز لمس من كارفاليو، يسترجع كرة فريق بولندي. ميليك سقوط ميليك في ضربة جزاء احتسبها الروسي. ضربة جزاء لميليك، ضربة جزاء لبولندا. احتجاج برتغالي، ورقة حمراء للمدافع البرتغالي. مباراة اليوم الفريق البرتغالي كان متقدم 1-0، كان مسيطر، كان الافضل، ولكن تاتي كرة فيها منعش. ميليك في نفس المكان، في نفس الجهة، نفس الاختيار. ميليك يسجل مرة ثانية، ميليك يعدل النتيجة 1-1 بثقة كبيرة. يعدل الكفة ميليك على طريقة ليفاندوفسكي، يعدل الكفة، يستعد للتنفيذ. تلعب كرة بشكل مقوس راسية إلى خارج الملعب.
هجوم للفريق البولندي عن طريق ميليك يمرر مع انطلاق شيلينسكي سدد الكوما بروما يلعب كرة في اليسار لروبريكش ميسي كرة المستوى القائم الاول اندريس سيلفا ترجع كرة حافظ